صباح الخير عليكم وعيدكم مبارك سعيد، تعيدوا وتعاودوا باش ما تمنيتوا ان شاء الله، وتقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم النهير ديالنا ديال العيد، عيد الفطر بطبيعة الحال، من بعد شهر رمضان المبارك اللي كله عبادة وكله تخشع وكله اعمال الخير. اليوم ان شاء الله اول حاجة غنبداها معكم هي انني فقت ضروري ضروري، ومن الضروريات اننا نصايبوا شي شويويرات هكا باش ندهنوهم. هادشي عندنا حنا في العادات ضروري الشيار، يعني الحاجة التقليدية لا يستغنى عنها، وعاد نشوفوا شي حويجات اخرين روميين. دابا كما شفتوا استعملت هاد العجانه اللي اول مرة غنستعملها، شراتها لي الاخت ديالي cadeau للدار، ولكن عمري زعمت عليها حتى اليوم. ايوا قلت نعجن بها، مع كنت شوية عيانه ما فيا ما يدلك. صافي عجنت شويويرات وهنا غادي نطيبهم في المقله، ودرتهم بهاد الطريقة هكا شوية كنقيسهم بالزيت باش كيوليو بحال تيجيو بحال ال beignets، بحال ما تيجيوش بحال داك الشيار الناشف. صافي وعمرنا كويس ديال اتاي، وغادي ندوز دابا ندير شوية الطقوس، نشعلو شوية ديال البخور ونديرو شوية الند، والمهم ونوجدوا. هانتوما معايا في هذا الفيديو ان شاء الله اللي تنتمنى انه يعجبكم. وليت كنغبر بزاف ولكن ماشي مشكل، كنغبر عليكم ومرة مرة كنحط هكا فيديو، اللهم هكا ولا بلاش، اللهم العمش ولا العمى كما كيقولوا. هنا درت غير شوية العود، كانت جابتو ليا واحد السيدة صاحبتي، عود غزال فيه واحد الريحة رائعة. صافي درت واحد جوج عويدات هنايا طلقوا ليا الريحة زوينة. ودابا غادي ندوز نوجد الطبلة كما العادة. ضروري خصنا الصوينيه، راكم عارفين حنا المغاربة التقاليد ديالنا كترتبط بالبراد وبالصينيه. ايوا قلنا نصايبوا صوينيه تكون متيوله شي شوية وزوينه، لان العيد فرحه العيد كنعبروا عليها بهاد الشويه هكا، بهاد التويولات وبهاد الحويجات اللي كنقادو وكنوجدوا، تعبيرا عن السعادة ديالنا والفرحه ديالنا بقدوم العيد. هنايا خديت شي حليوات ديال اللوز وشي شوية صابلي، غير شوية ما كثرتش بزاف، حيت كاينه غير انا والبنات وعبد الرزاق، ما كاين معنا حتى شي حد، برانيين هنايا، يعني ما غيجي عندنا حد يبارك لينا العيد، ما غنمشيو عند حد. كل واحد اللي عنده شي حباب وراه مشاو عندهم. ايوا حنا الحمد لله مجموعين مع بعضياتنا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم بغيت نشارك معكم هاد النهير اللي متميز عند كل مغربية ومغربي، وكل واحد كيفرح بطريقته، وكل واحد كيوجد طابلته بطريقته. قلت انا نشارك معكم هاد الطويبله البسيطة ديالتي اللي بما انني ما عندي حد مع من نشارك هاد الشيء، شاركته معكم نتوما اللي كنعتبركم خواتاتي وصحاباتي. ايوا هادشي اللي كاين. المهم كنت صايبت شي شوية المسمن حتى هو، وهذا هو الشيار اللي كنت وجدت، هو هذا دهنته بزبيده بلديه. صافي شوية ديال ال petit pain، والبنات صوبوا هذيك la tarte aux pommes، ديك la tarte المشهورة عندي اللي هي اسهل tarte وديما معتمدة عندي، تتجيني ساهله وتحميره الوجه وحتى لذيذة والله العظيم. غادي نخليها لكم الفوق هنايا في الفيديو حتى تدخلوا تشوفوها، اللي مازال ما عمرو جربها يجربها وغادي يرحم ليا والديا عليها. ايوا هادشي اللي كاين، هذا هو الفطور ديالنا. غادي ان شاء الله دابا نفطروا انا والبنات وعبد الرزاق. ايوا عبد الرزاق راه واعدنا، قال لنا غنصايب لكم شي طاجين يكون فاعل تارك، غادي يخليوه هو اللي غادي يوجد لينا الغداء، وغادي تشوفوا طريقته. هو عنده واحد الطريقة سريعة وكيعشق يصايب الطاجين هو، ولكن تبارك الله عليه كيجيب الطاجين رائع ولذيذ، وهو معروف عندنا في العائلة ملي كيبغي يفرح بالواحد كينوض يصايب ليه الطاجين. ايوا هانتوما المهم شاركت معكم شنو هما التوابل اللي كيدير، داكشي عنده spécial. وباش كيعجبني ما كيبقاش يبزر عليه ويقلي فيه، كيدير كلشي دقه وحده وكيسد عليه وينقص ويخليه حتى كيطيب على خاطر خاطرو، والبنه ما تعذروهش. صافي غادي نخليه هو يكمل نصيب ديال الغدا، وانا غادي نمشي نجمع الدنيا ونجمع داكشي، نرجع كل حاجة لبلاصتها باش غير نتغداو ونخرجوا شوية. هنا كما كتشوفوا حنا خرجنا la côte، الدنيا عامرة وكل شيء خارج، حتى حد ما بقى في دارو. بنادم صافي قلق من الكوزينة ومن الدار. حنايا كان الهدف ديالنا في هاد الخريجه هو اننا نديروا واحد الجولة بهاد الكوتشي هذا. اتصلت بالسيد كان عاطيني التليفون ديالو وقلت ليه عافاك راه بغيت ندير دويره انا والبنات. ايوا صافي هو جا كيتسنانا هنايا كما كتشوفوا، ها هو داير بحال داكشي ديال الملوك والامراء. غادي نركبوا نديروا واحد الجولة خفيفة ظريفة في اكادير. بسم الله بسم الله يا ربي. هاي راه جديدة ياك. ها هو السي، ها العصا دابا. صافي، دابا غادي ننطلقوا ان شاء الله في الجولة ديالنا. تقريبا كيدير le trajet اللي كيدير ال train اللي كنت شاركت معكم في فيديو سابق. حنا في الكوتشي. ها الاميرات راكبين في الكوتشي، غير ركبوا ويعطيهم هذوك التيجان، قال لهم باش تكونوا اميرات وداروا لهم فوق راسهم. Bye bye. ديال والت ديزني. الاميرات ديال والت ديزني. في حقيقة une balade زوينه، جولة زوينة في الكوتشي. انا اول مرة كنجرب الكوتشي، عمري ركبت فيه، ولكن ملي جا لاكادير حتى الحدايه ضروري نجربو كما العاده. شوفوا المناظر هنا كيفاش دايرين. انت غادية وانت كتمنظري، واحد يبدل المنظر ديال الطوموبيل ولا الرجال ولا. كي جاتكم الخرجه؟ زوينه؟ زوينه، balade زوينة صراحه. العود غادي كينقز. انا ترخيت انايا مع الركبه، عجباتني وانا نترخى مزيان ومع العيا، راكم عارفين رمضان تيكون فيه شوية تماره. ايوا صافي، ترخيت مع راساتي ومشيت مع المناظر. صراحة مناظر زوينه، وحتى كيدوزك من حدا les hôtels، واحد البلاصة خاوية ونقيه وزوينه. هنا وقفنا شي شوية باش ناخذ شي تصويرات ونديروا شي فيديوهات، وتا عبد الرزاق عجبو يتصور هو سايق العود. بابا. Oui. يلا. يلا. Allez. صافي، هنايا دار بينا demi-tour، حنا راجعين دابا من الجهة الاخرى. كما كتشوفوا الشميشه راه بدات كتغرب. حنا وصلنا دابا، غادي نقولوا بسلامه للشيف بلال. يلا بسلامه خويا، شكرا على الجوله، شكرا، يلا بسلامه. صافي، الفيديو ديالنا غادي يتسالى هنا، وال vlog ديال العيد غادي يتسالى هنا. ما بقى لي الا نقول لكم عيد مبارك سعيد مرة اخرى، والى اللقاء مع فيديو اخر ان شاء الله.